الله الرحمن الرحيم. قمنا باستدعاء الجمعية العامة العادية للمهندسين المعماريين التي هي بدورها مكونة من جل المهندسين المعماريين المسجلين في الجدول الوطني، الجدول الولائي للتصديق للمهندسين المعماريين في نقابة المهندسين، وهذا من أجل عرض مستجدات الأشغال المجلس المحلي لنقابة المهندسين المعماريين، وذلك من أجل مشاركتهم التي ودنا أنها تكون بناءة إن شاء الله، ويكون فيها إفادة إن شاء الله للمهندسين. ولأول مرة يعني قمنا بتجديدها على صيغة جديدة على شكل ندوات، 4 ندوات كما نقولوا على سوفور داتولي لإثرائها، من أجل إثرائها ويكون فيها النقاشات، وعلى آخر المساء حيكون فيها ندوة تلخيص مجريات هذه الأشغال، وإن شاء الله يكون فيها نقاش، وإن شاء الله يكون فيها مستجدات من طرف مشاركة المهندسين لأول مرة إن شاء الله في هذه المشروع. Je déclare donc cette séance ouverte de l'Assemblée générale ordinaire. أشغال الجمعية اليوم كانت تتمحور حول 4 ورشات، وإن كان لي الحظ أنا أني تكون رئيس الورشة الخاصة بالقانون الداخلي للمهندسين المعماريين، وإن كان تدخلات المهندسين شوية يغلب عليها الطابع الحماسي، وهذا غيرة على المهنة، ومن أجل تحسين وكما نقولوا تحسين وإيجاد ميكانيزمات أسهل وميكانيزمات أسرع من أجل تمكين الهيئة للعمل من أجل المهندس المعماري وكذا الإنتاج المعماري. من جهة كانت بعض التطلعات على أنه نعطيه صبغة أحسن للجمعية العامة ونعطيوها قوة أكثر في تنظيم الهيئة وفي تنظيم تسيير الهيئة، وهذه الانشغالات احنا رانا قمنا بإدراجها وبتسجيلها نقطة وراء نقطة، ورايحين نعرضوها إن شاء الله في الملتقى الوطني المزمع عقده عن قريب من أجل تغيير النظام الداخلي. وبهذا الصدد نشكر جميع المهندسين أعضاء الجمعية العامة المشاركين في هذه الورشات، ونوجه لهم تحية، وإن شاء الله للأمام ومزلنا إن شاء الله في تغيير أحسن إن شاء الله، ونشكركم. بسم الله الرحمن الرحيم. من خلال ترأسنا لورشة إثراء وتعديل قانون الواجبات المهنية للمهندس المعماري اليوم، ارتأينا أن نعرض النقائص والثغرات الموجودة في القانون الحالي، وتقديم اقتراحات جديدة بعد دراسة القوانين السارية في بعض الدول الشقيقة والدول الصديقة اللي تربطنا معها. قرينا القوانين تاعهم اللي تنظم أخلاقيات المهن الحرة، وبالخصوص قوانين مهنة المهندس المعماري كأمثلة لجيراننا تونس والمغرب، الأردن، السعودية، كذلك قانون الفلسطيني، قانون الهندسة المعماري، قانون أخلاقيات المهندس المعماري الفلسطيني، اللبنانيين، وكذلك في أوروبا وأمريكا الشمالية. بعدها ما درنا هذه الحوصلة هذه، قدمنا مشروع للإثراء اللي قام به أحد الزملاء. المشروع هذا نال بعض
بعض الاقتراحات التعديلات اللي راح ان شاء الله نعاود نصيغوهم ونقدمهم بطريقه احسن للمؤتمر الموضوعاتي الوطني القادم ان شاء الله. Concernant l'atelier d'aujourd'hui qui s'est déroulé pour le thème Code et devoirs de l'architecte stagiaire, cet atelier a découlé de notre Assemblée générale ordinaire, toujours dans une perspective, et nouvelle perspective plutôt, que les assemblées générales du CLOA CETIF prennent une nouvelle forme de présentation. On est sorti de l'aspect classique de l'Assemblée où un CLOA vient présenter des sujets ou là, des thèmes ou là, des écrits ou là, des rapports pour une plénière. On a voulu encore plus aller au-delà de cette nouvelle perspective, concernant qu'il y a un nouveau bureau actuellement au CLOA de CETIF, c'est de faire participer l'ensemble de la corporation qui est notre assemblée, les membres de notre assemblée générale, de les faire participer à l'élaboration de leurs textes qui vont régir leur profession. Comme ça, c'est une manière d'inculquer un esprit de participation efficace à tout ce qui concerne notre profession. Pour l'atelier auquel j'ai été chargé pour diriger les débats et sortir avec un nombre de recommandations, son thème que je viens de dire précédemment, qui était le code et devoir de l'architecte stagiaire. Pourquoi on a choisi cet atelier et moi j'ai un petit sentiment comme ça de participer au niveau de cet atelier, parce que l'architecte stagiaire, c'est notre confrère, c'est notre consoeur de demain. Automatiquement, la première idée, la première vision qu'il aura de sa corporation, de son futur cabinet, c'est le premier jour. Je l'appelle moi J1 de son stage, parce qu'il va entrer dans un bureau, il va avoir un maître de stage, il va participer avec une équipe, collaborer, et c'est l'image à laquelle il veut plus tard s'imprégner. D'où l'importance de ce thème au niveau de cet atelier. Et pour résumer un petit peu ce qui s'est déroulé, on a discuté d'un ensemble de critères techniques et réglementaires, d'où on est sorti par des recommandations qui définissent d'ordre général, c'est de réaliser un climat adéquat pour ce stagiaire et pour que le maître de stage ait une bonne relation, cette relation qui est devenue une relation triangulaire entre le maître de stage, le stagiaire et le CLOA. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا تم اليوم في الورشة الخاصة بمناقشة قانون الصفقات العمومية، مناقشة مطالب المهندسين المعماريين الممارسين لمهنة الهندسة المعمارية في إطار التغييرات المرتقبة من أجل تغيير هذا القانون، حيث تم التأكيد على ضرورة إدراج المسابقة المعمارية كإحدى الطرق أو الطريقة الوحيدة الفعالة من أجل ضمان هندسة معمارية ذات نوعية عالية. وكما تم أيضا خلال هذا الورشة مناقشة بعض النقاط الضرورية، وخاصة منها منح المشاركين في المسابقات المعمارية لتعويضات جراء مشاركتهم في هذه المسابقات. كما تم التأكيد أيضا على ضرورة الإسراع بإصدار دفتر الشروط الإدارية العامة المتعلق بالمسابقات المعمارية، ووضع منشور يوضح بطريقة واضحة كيفية تنفيذ الصفقات العمومية المتعلقة بالإشراف الفني على البنايات. D'abord, je remercie
les responsables du CLOA pour cette journée d'études. Il s'agit de faire un bilan de tous les textes, etc., qui règlent la profession. Bon, les 4 thèmes sont importants. Les 4 thèmes sont importants. Les conclusions et les remarques et le constat formulés par les différents intervenants permettent, je l'espère, d'être émises au niveau du prochain congrès. بسم الله الرحمن الرحيم. حظينا اليوم بفرصة جميلة وجد قيمة في ميدان إثراء قوانين النقابة المهندسين المعماريين بصفة عامة وقوانين المجلس المحلي بصفة خاصة. وتشمل هذه القوانين محاور كالتالي: عندنا قانون مراجعة قوانين الصفقات العمومية التي تخص خاصة الجانب اللي يخص المهندس المعماري، وكذا قانون التربص الذي يخص المتربصين المهندسين المقبلين على الحياة المهنية، وكذا قانون واجبات المهنية والأخلاقية للمهنة المهندس المعماري. لاحظنا تجاوب جد مشجع من الزملاء والنية الحسنة في إبداء الآراء وإثراء هذه المشاريع. نتمنى أن نرقى بالمهنة إلى أفضل، ونرقى بسمعة المهندس خصوصا وبسمعة المهندس الجزائري عموما في جميع الميادين وتطويره علميا وفكريا وأدبيا. من خلال مشاركتنا اليوم كان الهدف هو نقل انشغالات المهندس المعماري، وذلك من خلال مشاركتي بالورشة المتعلقة بقانون الصفقات العمومية، والذي كان من خلاله الهدف هو الرقي بمهنة المهندس المعماري. بعد العملية التي قمنا بها وهي تحويل الجمعية العامة من إطارها العادي اللي كان يتمثل في جمعية عادية، جمعية عامة عادية، وإننا نستمع إلى انشغالات المهندسين المعماريين، المجلس أصر إلى تحويل أو تغيير من شكلها ونمطها العادي في شكل ورشات، 4 ورشات مختلفة لتتضمن كل منها انشغالات خاصة بممارسة مهنة المهندس. وفي الأخير يعني الحمد لله كانت مجريات فعالة وبناءة، وكل وجل المشاركين أدلوا بآرائهم وبأفكارهم، وإحنا هذا هو كان المغزى والمراد منه. والحمد لله نرتقي إلى المرة القادمة أن نقوم بجمعية عامة أخرى إن شاء الله لتكون بناءة أكثر ولتكون تفيد إن شاء الله المهندس المعماري. ونشكر بهذه المناسبة كل الزملاء وزميلات المهندسين الأعضاء في هذه الجمعية العامة على حضورهم وعلى مثولهم القيم هذا، وعلى تمثيلهم في ما يخص القوانين الداخلية وفيما يخص قوانين المهنة، ممارسة المهنة. ونظن أنه من رأيي أن اليوم هذا كان بناء جدا والحمد لله. جاءت في إطار مسيرة التغيير، لأنه القانون الداخلي صدر في سنة 2016 واللي مارسناهم هذه القوانين من خلال هذه السنوات، وبانت لنا وتبين لنا أنه فيه ثغرات وفيه مشاكل في النصوص. ومن أثر الجمعيات العامة اللي فاتت التي قمنا بها ومن خلال انشغالات المهندسين، لخصنا أنه يجب تعديل هذه القوانين على إحداثيات جديدة، وكذلك على إثر
الجو الحالي يعني مع الدولة الجديدة ومع رئيس الدولة الجزائرية الجديدة، الانتخابات الجديدة، حيكون فيه إن شاء الله، احنا متفائلين أنه يكون فيه تغييرات جذرية في إطار السياسة. وعلى هذا الأساس احنا رانا نحضروا في أنفسنا باش نقدموا طلباتنا ونقدموا انشغالاتنا في إطار مؤطر قانوني ويكون يخدم المصلحة تاعنا لهذه الحكومة الجديدة يعني إن شاء الله. وهذا هي إن شاء الله على كل جهة. D'ailleurs, nous comptons Cloa parmi nos plus fidèles clients. À l'occasion, nous tenons à vous remercier de l'intérêt et de la confiance que vous accordez toujours à notre établissement. Nous sommes très heureux aujourd'hui pour deux raisons. D'ailleurs, car nous avons le plaisir de vous accueillir aujourd'hui et de vous servir. Et deuxièmement, et le plus important aujourd'hui, nous allons annoncer notre collaboration avec l'Assemblée générale des architectes pour l'année 2020, pour l'organisation des prochains événements, Inch'Allah, et même pour l'hébergement. Alors, au plaisir de vous servir, Cloa, et aux prochains événements, Inch'Allah. Merci.